الشرقية يعني. معانا سيد منير عطية. الراجل ده احنا قدمناه قبل كده، نموذج محترم من أمناء شرطة مصر، عضو اتحاد كتاب مصر، موجود بالإدارة العامة لميناء القاهرة، إدارة شرطة السياحة. أهلا أستاذ سيد. مساء الخير يا استاذ رمضان، وانا سعيد يا فندم ان انا معاكم النهارده ان شاء الله. ده شرف لينا، وانت عارف كلماتك بتعجبني باستمرار. شرف ليا يا باشا، وربنا يديم محبه ربنا ان شاء الله، رب. وشاكر كل مجهودك ان انت بتعرض نماذج الله يخليك للوطن، يعني نماذج مشرفه الحمد لله. ما هي الإعلام رسالة يا أستاذ سيد، رسالة. مش كل حاجة وحش وحش وحش، لازم في نماذج حلوة نظهرها للناس. اكيد صح يا باشا، اكيد لازم يكون في شخصيات حلوه بتحب مصر وبتعبر عن وطنيتها، وبتكتب وبتدي رسائل للناس كلها عشان تحس ان مصر محتاجه كل مجهودنا ان شاء الله. سمعني وأشجيني بكلماتك الوطنية المحترمة عن مصر الحبيبة. ان شاء الله النهارده معانا قصيده عاميه عن مصر وعن الحاله اللي بتمر بها الدول العربيه كلها. قصيده بعنوان من امتى. من امتى؟ من امتى؟ القصيده اسمها من امتى، قصيده عاميه. من امتى كنا يا وطن واقفين في ضد، من امتى ماشيين الطريق وفي عكس بعض، من امتى يبني فيك بطل واخوه يهد، من امتى كان بينا الشيطان فارد جلوع، من امتى فيك واحد شبع واخوه يجوع، ده احنا اللي فينا المصطفى حاضن يسوع، من امتى كنا مكسومين وما بينا سد، دول كام سؤال جوايا نايمين من زمان، آن الأوان أسمع بقى لسؤالي رد، من امتى كنا يا وطن واقفين في ضد، ده انت اللي كنت تدوس، ده انت اللي كنت تدوس ولا يهمك وحوش، وجنود ولادك داسوا فوق كل العروش، وكتير قصادك انهزم اقوى الجيوش، اياك تقول ان اللي فات ماضي وكان، ارجع واقرا كتاب تاريخك من زمان، من كسرى فرس ولا من قيصر رومان، ازاي بقى دلوقتي سبت الامريكان، ويا الصهاينه في ارضنا ممدوده مد، من امتى كنا يا وطن واقفين في ضد، القدس فين راحت وفين مهد المسيح، وفي ارض هارون الرشيد مليون ذبيح، ازاي قدرت تنام وفيك الشام جريح، ازاي بقينا 1000 مله و1000 دين، شيعي وسني او مسيحي مقسومين، ده احنا اللي عشنا فيك حياتنا موحدين، صوت الاذان ينده جوام، جرس الكنيسه يرد، من امتى كنا يا وطن واقفين في ضد. تسلم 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 الله يا يخليك سيد، يا استاذ رمضان. تسلم يا سيد يا برنس بجد. الله يخليك، الله يخليك يا فندم، وهي دي رساله الشاعر، ان هو يعرض كل حاجه، ينقل الوضع الحقيقي للبلد يا استاذ سيد، ينقل الوضع الحقيقي اللي هو شايفه. طبعا لازم الانسان يوضح كل حاجه، لازم الانسان يوضح ان في مؤامرات من امريكا ومن اسرائيل على مصر وعلى الدول العربيه عشان نضعف لاجل اسرائيل. بس احنا عندنا اسود، لاجل البنت المدلله لامريكا. بس احنا عندنا اسود يا حاج سيد من الجيش والشرطه. احنا عندنا كل حاجه، بس احنا لازمنا حاجه واحده بس، انتماء ووطنيه. يا استاذ رمضان انا بس هستاذنك بس في كلمه واحده، احنا عندنا انتماء وعندنا روح وعندنا كل حاجه جوانا كمصريين، احنا مش محتاجين نحارب ارهاب بس، احنا محتاجين نحارب الفساد اللي هو اقوى من الارهاب. صح، تمام. علشان مصر تنهض لازم نحارب الفساد. تسلم. اللي هو اقوى في نظري من الارهاب. تسلم يا سيد باشا، تسلم سيد باشا منير عطية، الف شكر على القصيدة الجميلة وكلام المعبر عن الوضع نفسه.
الله يخليك يا فندم. الله يا يخليك، باشا. الله يخليك، اتفضل. وانا بنزل البلد بحب اقعد مع ناس عزاز على الواحد كده، وبحب اتكلم معاهم يعني.